السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم. معكم دكتور ممدوح حمدان في قناتكم الطبيب صادق. النهارده هنتكلم عن موضوع حساس جدا، ممكن يعمل مشاكل عائلية بين الرجل ومراته، ممكن يعمل مشاكل عائلية داخل نطاق الأسرة، ممكن يعمل مشاكل في العمل، ممكن يأثر على مستوى الاقتصاد، ممكن يضايق صاحبه جدا. وفي ناس ما تتخيلش حجم المشكلة بتاعته، في ناس ممكن تسكن مع واحد من النوعية دي، ممكن تسيب الغرفة، ممكن تسيب الفندق، ممكن تعمل مشكلة وهو يعني مغلوب على أمره. مشكلتي بقى مشكلة الشخير بشخر. ايه هو الشخير؟ وايه انواعه؟ وهل هو كله زي بعضه؟ هل له علاج ولا لا؟ الشخير هو الديستربنس اوف اير فلو، يعني المفروض ان الهواء بيدخل بانسيابيه جدا من الانف، بيدخل الهواء او عن طريق البوق بيدخل على الحنجره، الاحبال الصوتيه قبله، ثم يعني الحلق، الاحبال الصوتيه والحنجره، ثم بينزل على الرئه يدخل بانسيابيه. وانس ان حصل مشكله فيه بنسمع صوت شخير، سنورنج، صوت مش طبيعي عالي جدا. طيب الشخير دوت في ناس كتير جدا يقول لك انا مجهد ورحت نمت شخرت، ملوش علاقه بالاجهاد اطلاقا. الشخير هو ضيق في مجرى الهواء، هواء داخل مجرى هواء ضيق. اذا كان اسباب مجرى الهواء الضيق طبعا ده على حسب نوع الشخير. في شخير حميد، يعني ممكن يحصل معاك ليله مثلا تبقى اكله جامده مثلا والمخده اتحركت منك فبتشخر ليله، مجرد ثاني يوم ما بتعدل وضع المخده او ما بتاكلش وتفصل بين النوم والاكل 3 ساعات القصه انتهت. ماذا لو ان الشخير مستمر؟ الشخير مستمر اذا في سبب. الشخير مستمر اذا في سبب، اللي هو ايه؟ اللي هو ضيق في مجرى التنفس، ابتداء من الانف والمرور بالحلق، ثم الاحبال الصوتيه، ثم الرئتين، ووضع الراس. ومن هنا نعرف اسباب الشخير المزمن. اسباب الشخير المزمن اللي مستمر. ايه اسباب الشخير المزمن؟ اللي بتبتدئ من الانف. الانف ضيقه، ربنا سبحانه وتعالى يعني مثلا خلقوا مناخيره ضيقه، او خلقوا ان في سبتم الفاصل بين التو نوستريل، الفتحتين الانفيتين، في سبتم منحرف ناحيه واحده عن الثانيه، او انه عنده، ده بتكلم عن خلقه ربنا سبحانه وتعالى، او ان عنده لحميه مولود بها خاصه الاطفال، او انه عنده تضخم في الدوستين يعني مولود بيهم كده، او عنده انتصار في حجم الرقبه قصيره، بنشوف ناس كتير رقبتها قصيره، او عنده مشكله في الحلق، ان الحلق ضيق، ربنا خلقه ضيق، طبعا دي في حالات قليله، او ان الفك بتاعه راجع لورا شويه. دي عيوب، مش عيوب، دي اشكال خلقيه، يعني ربنا ما بيخلقش عيب، دي اشكال خلقيه ربنا خلق بيها الناس دي، فالناس دي بتشخر تشخير مزمن وملوش حل غير علاج المشكله. طب في اسباب ثانيه ممكن تعمل الشخير غير خلقه ربنا سبحانه وتعالى. يكون الانسان ديت فيها نعم التهاب الجيوب الانفيه، ما بيهتمش بنظافه الجيوب الانفيه، في مخاط بيتكون كتير فبيدخل الهواء بيعمل يعني تيربلنس فبيعمل صوت، او انه بياكل كتير فعنده ارتجاع في المريء فبيطلع الحمض بتاع المعده لفوق فبيأثر على الاحبال الصوتيه فبيعمل تضخم فيها فبيعمل الشخير، او انه بينام نوم مش مظبوط على المخده، وده بنشوف حاجات كتيره جدا، رقبته بتزلف من المخده بتتحرك بيحصل ضيق في فم في التنفس. او برضه من ضمن الاشكال اللي هي الناس مالهاش دخل فيها، لو في تضخم في حجم اللسان، مايكروجلوسيا، تضخم في حجم اللسان ربنا خلقه كده. ايه كمان اسباب الشخير؟ الناس اللي بتاخد كحوليات، الناس اللي بتشرب كحول كتير، الناس اللي بتدخن كتير، الناس اللي بتاكل كتير، الناس اللي بتاكل وتنام، الناس اللي ما بتظبطش وضعها، فدي بتشخر تشخير مزمن. والشخير المزمن دوت لازم نشوف له حل للمشكله. طب المريض بتاع الشخير يشكي من ايه؟ اولا هو ممكن ما يشكيش خالص، تشكي مراته او اب تشكي، او يشكي الاب، او يشكي حد اللي مرافق معاه، او واحد في الفندق. طب هو ممكن يشكي غالبا بيشكي من ايه بقى؟ بيشكي من صداع مزمن اثناء النهار، لانه ما نامش كويس، لان لسه هنتكلم في حلقات ثانيه عن الشخير احيانا بيعمل توقف في التنفس، او ان ضيق التنفس الاول، ضيق التنفس الشديد ممكن يعمل حاجتين، يعمل شخير في الاول وممكن يحصل وقف في التنفس، نسميها ابنيا، يعني وقف التنفس لفتره كده حوالي 10 ثواني، فالمريض ما بينامش كويس بالليل وبيصحى اكتر من مره، فبيقوم الصبح مصدع، يقول لك يا دكتور انا بصحى من النوم كاني ما نمتش، احساس فعلا بنفس الكلمه كانه ما نامش، او انه مصدع بصفه مستمره طول اليوم، عاوز ينام وهو قاعد، مرهق دايما لان ما خدش حقه من النوم، مرهق، اكزوستد، مجهد، مش مبسوط، ديبريست، مكتئب. ودي علامه مهمه جدا، ممكن يا دكتور عندي اكتئاب، ما بنامش خلاص بالليل، بيحصل لي ارق، هو مش بيحصل له ارق، هو بيحصل له في التنفس، فبيصحى يشرب ما بيعرفش ينام تاني. دي احد طبعا دي بتاثر على القوه الانتاجيه، مش هيقدر يدي اداء كويس في شغله، وهتاثر على سرعه العربيه لو بيسوق مسافات كبيره جدا،
فهي مشكلة ولازم لها حل. في الحلقة القادمة إن شاء الله هنتكلم عن علاج الشخير، وهنتكلم عن أكثر مضاعفات ممكن يحصلها ضيق التنفس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.